معلم ادينا كده شر. لا تقول لابوك بقى ولا عمك ولا ايه ولا نروح بدري ولا خلاص ولا احنا هنبيت مش طالع الاوضه انا بس لسه احط الشنط الاول بعد كده ايوه بقى يا جدعان خليك عاديين شويه. ايه ده المفروض انا دي ايه ده عبراتكم يا حيوان يا كلاب البحر اتاخرتوا ليه؟ ده انا مستنيكم بدري انتوا فاتكم نص عمركم. تعالوا تعالوا ايه ده؟ احنا سامعين حضرتك هناك نيجي نلاقيك هنا يا عمي. دي بقى الكاميرا يا اخويا. كاميرا يا بابا عايز كاميرا يا بابا. ده القرف انا مش فاهم وغالي على ايه دي؟ حتى الشاشه بتاعتها اصغر من الموبايل بتاعي. وزراير كتير وحاجات دي. انا ماليش دعوه ولو جاول كان كده هو اللي مهمل بيبوظ حاجته. لا هيا هيا احنا خطه طبعا ما عمل فيها مش هنحرق خلاص بقى يا هو صدق ايه انا في رابو ايه ده ازيك يا بابا ازيك يا حبيبي ازيك ايه ده ايه اللي فك دي خد يلا ما هو انت ايه اللي انت عملته دلوقتي ده؟ لا ده الغطت على لينسي كان مفكوك فركبته. والله اللينسي كان مفكوك فركبته. ما تعب نفسه وجاله الضغط غور يلا من وش ايه ده؟ ايه يا باطي يا مان؟